هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. عندما تواجه مشكلة في مروحة دايسون Tp04 الخاصة بك، فإن أول خطوة هي تحديد المشكلة بدقة. يمكنك البدء بفحص الأضواء والرموز الموجودة على الجهاز. إذا كانت المروحة لا تعمل، تحقق من توصيلها بالطاقة. يمكن أن تكون المشكلة بسيطة مثل كابل مكسور أو منفذ كهربائي معطل. إذا لم تساعدك هذه الخطوات في حل المشكلة، يمكنك البدء بتشخيص لوحة التحكم الإلكترونية. قم بفك المروحة بحذر باستخدام الأدوات المناسبة. تأكد من فصل الجهاز عن التيار الكهربائي قبل بدء أي عمل. بعد فك المروحة، افحص لوحة التحكم بعناية. ابحث عن أي مكونات تالفة أو مشوهة مثل المكثفات أو الموصلات. إذا لاحظت أي علامات على التلف، فقد يكون من الضروري استبدال هذه المكونات. يمكنك العثور على قطع الغيار بسهولة عبر الإنترنت أو في متاجر الإلكترونيات المحلية. عند الانتهاء من الفحص، إذا كنت غير متأكد من كيفية المتابعة، يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها. فقط اتصل بنا وسنقوم بتحديد موعد لك. فريقنا المحترف سيأتي إلى منزلك لفحص الجهاز وتقديم تقرير شامل عن حالته. بعد التشخيص، سنقدم لك تقدير التكلفة قبل إجراء أي إصلاحات. هذا يمنحك الفرصة لاتخاذ قرار مستنير بدون أي التزامات. إذا كنت توافق على التكلفة، سنقوم بإجراء الإصلاحات اللازمة في أسرع وقت ممكن. تأكد من أن لديك جميع الأدوات اللازمة قبل بدء الإصلاحات. ستحتاج إلى مفكات مختلفة وملاقط ومدة لاصقة إذا كانت هناك حاجة لإعادة تثبيت أي مكونات. تأكد من أن مكان العمل لديك منظم وآمن لتجنب أي حوادث. في حال كنت تواجه صعوبة في عملية الإصلاح، لا تتردد في التواصل معنا. نحن هنا لمساعدتك في كل خطوة على الطريق. هدفنا هو ضمان أن مروحتك تعمل بكفاءة وسلاسة. بعد الانتهاء من إصلاح لوحة التحكم، تأكد من إعادة تجميع المروحة بشكل صحيح. اختبرها قبل إعادة تركيب الأغطية للتأكد من أن كل شيء يعمل كما ينبغي. إذا كانت هناك أي مشاكل لا تزال قائمة، قد تحتاج إلى مراجعة الخطوات السابقة أو استشارة متخصص. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.